راح للقعدة. انت وين ابوك راح؟ انا ابوي من الصبح يشتغل عمالي. زينب، تعرفين الدنيا مقامات، وانا شيخ الوادم تنقلني وكلها تهابني وتعرفني. ايش عندك تمشين يا هاي؟ تعرفين ابوها شني؟ ابوها اثنين ما يعرفونه بالديوان. ما اريدك تمشين وياها دوم يا زينب، وتقولين ما قال لي. انت بعد لا توصلين لا تمشين. تعرفين الدنيا مقامات، احنا مقامنا عالي. احنا كل احنا الله خالقنا. وناولك لسان وتحكين؟ طبعا الله خالقنا، بس ابوك ما معروف، واحنا فلوس وسيارات، فما اريد زينب تتعلم على الفقر. يلا زينب للبيت وهاي زعلينها. يلا يا ابوي ولا لاهلك انت. استاذ لسه وين صار؟ هم يلا نطلع على باب الله تاخرنا. بابا الشيخ طردني. ابوي شو وداك بيت الشيخ؟ احنا بمقامهم مستواهم، احنا ناس، انا رجال عامل، هل ثاني لسه يجي ونطلع على باب الله، وهم اغنياء وعندهم فلوس، شو وداك يا ابوي؟ بابا مو غير نلعب ويا بنت زينب. بابا لا ترحين يمهم، لعبي لمستوانا، لمستوانا لعبوا وياهم، ذولا ما يصيرون. يا ابوي يلا روح البيت وانا اروح على باب الله، تاخرت على الشغل. يلا روح بنيتي روح. جمال ولك طالع بقاعك وجاي تشتغل، طاقين اخوي تمشي بزودك؟ شيخ ابراهيم خذ عطوه وقاطع بزودكم. ولك يا شيخ ابراهيم خايف يدك شيخ ابراهيم، خذها من عندي. ولك ابوك طاق ابوي وطلع انت مطبعكم الغدر. انتم يمتى صرتوا زلم؟ خذها من عندي. ولكم ايش بيكم تتعاركون؟ ابوي خذ العظمه، ابوي سبب الفتنه. ولك يا بنت الشيخ ترفع ايدك علي وتغلط على ابوي. يا رب دخيلك. ما ضربت شيخنا، بدت العركه مال الجماعه. ابوي انا ماخذهم رايح، شلون تسوي؟ ارجع خليك وراي، والله يدلل الشيخ. هاي تفك باكو اكسر رجليكم بيها. والشيخ.